الشارح حفظه الله تعالى في هذا الكتاب أو في هذا المقرر إنما نحن نتعلم في أسباب النزول ولكن في هذا الشرح طويل جدا ولكن أما في التقسيم أقل وهنا المصنف الشارح بين لنا لأن في هذا المقرر يعني يعتبر مثال مقدمة هو كرر مرة أخرى مثال المقدمة أن القرآن تقسيما يعني ابتداء بالسبب أو ابتداء بدون سبب هذه القاعدة هذا الضابط لسبب نزول أسباب نزول القرآن ومن الذي تعلم القرآن أو تعلم التفسير يجب عليه أن نفهم أن القرآن في أسباب النزول تقسيما ابتداء بالسبب وبغير سبب وكذلك قال المصنف الشارح هنا هو بين لنا كيف نحن نعرف في أسباب النزول هذا المصنف قسم يعني ثلاثة الأول يعني ونحن نأتي إلى الرواية الصحيحة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم والصحابة ولكن هنا يوجد يعني الخلاف مثال هذه الرواية أتت من التابعين هل نأخذ أم نترك الصواب نترك لأنه ونحن نحتاج إلى الحديث مرفوع والموقوف فقط أما مقطوع والأثر في أسباب النزول نترك هكذا في الرواية الثاني يعني القسم الثاني يعني نرجع إلى كتب التفاسير مثال الطبري ثم القرطبي ثم الواحدي هكذا الثالث ونحن نرجع إلى هذه الكتب خاصة بحثت في أسباب النزول هكذا ثلاثة فقط إذا فهمنا وإذا علمنا إن شاء الله ونحن حينما تعلمنا أسباب النزول في باب آخر ونحن ممكن نحن نرجع فقط إلى هذه تقسيمات فقط إن لم نجد نرجع إلى من أحد ثلاثة هنا هكذا ثم هنا بين المصنف لأن القرآن في سبب نزول بدون ابتداء مثال في سورة الفاتحة بدون سبب كذلك سورة البقرة ولكن هذه السورة فيها يعني تقسيم يعني الله سبحانه وتعالى ممكن تكلم في الأمة السابقة وكذلك وبعد أن يتكلم في الأمة السابقة ثم الله سبحانه وتعالى أخبرنا لأن الأمة السابقة يعني في أمرها قد يساوي في أمر أمة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أو في صفاته مثال في سورة البقرة الله سبحانه وتعالى بين لنا يعني في كلمة الأمية لأن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يوجد أمي kan وتلك أمي وكذلك في هذا التقسيم في سورة يعني بدون سبب هكذا ثم كذلك في مثال يوجد السبب مثال عندما رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة يأتي هذه الآية مثال لي عبد الله bin Ubay bin Salul حينما Ubay bin Salul يعني جلس مع أصحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو من انتقص استهزأ رسول الله صلى الله عليه وسلم karena Rasul sallallahu alaihi wasallam yarkab alat dabbah alal himar
ثم هذا الرجل أبي بن كعب يعني هو قال عبرنا يعني هو قال اسم جد رسول الله صلى الله عليه وسلم اسم جد رسول الله صلى الله عليه وسلم من جهة أمه ليس من جهة أبيه يعني إن العرب من قال جد من يذكر إذا ذكر النسب من جهة أمه هذا حقير للاستهزاء لأن النسب إلى الرجل وكذلك رسول صلى الله عليه وسلم حينما قال عبد الله بن أبي بن سلول غبر علينا هو قال بجد رسول الله صلى الله عليه وسلم من جهة أمي ولا نقول غبر علينا يعني ابن عبد المطلب هو لا يقول هنا هذا سبب يعني كذلك هذه الآية بسبب وكذلك حينما هذا القرآن يعني سبب ولكن المعنى مختلف أو شتت mungkin هذا شتت ممكن بسبب مثال الرواية وكذلك يجوز لنا مثال في تفسير القرآن المهم لنا نأخذ الرواية الصحيحة وثابتة وكذلك يجوز لنا أن نأخذ الرواية غير ثابتة ولكن المراد بغير ثابتة يعني فيه خلاف لكن الأقوى الرواية ثابتة ولكن إذا وجدنا في هذه الرواية اختلف المسند اختلف العلماء في روايته ونأخذ إلا ضعيف هكذا إلا ضعيف وكذلك في معنى في أبي بن سلول هذه الرواية مختلفة هذه الآية يعني نزلت على أبي بن كعب وكذلك نزلت على آخر هكذا وكذلك ونحن كما عرفنا في القاعدة العبرة باللفظ بأموم اللفظ لا بخصوص سبب هكذا وكذلك مثال في حينما رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتاق شوق اشتاق أن يتوجه إلى الكعبة كان سابقا جهة القبلة إلى بيت المقدس يعجب اليهود ولكن حينما الله سبحانه وتعالى أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الكعبة هنا اليهود لم يجب وكذلك أنكروا وكذلك استهزأوا كذلك وكذلك هذه الآية مثل وما كان الله ليضيع إيمانكم هذه الآية يعني تعتبر السبب لأن انصراف القبلة من بيت المقدس إلى الكعبة المشرفة كذلك يأتي السؤال يأتي الأسئلة كثيرة كيف رجل يا رسول الله مات قبل جهة القبلة إلى مكة ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ هذه الآية وما كان الله ليضيع إيمانكم Allah subhanahu wa ta'ala sayujizi كذلك هذا سبب يعني nuzul Quran bisa sabab وكذلك السبب ممكن في هذا السبب يعني سؤال في هذا السبب يعني يوجد معنى مختلف أو إلى أين هذه الآية ولكن كذلك في الآية رسول الله صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى حينما الله أمرنا بحيثما ستجد وجه الله في هذه الآية ولكن هذا المعنى السبب مختلف هل هو حينما في صلاة نافلة أو حينما رسول صلى الله عليه وسلم هاجر مع أصحابه هذا خلاف في السبب بسبب نزول
fuzul ayah. Walakin al-aqwal huna al-aqwal al-katsirah inda ulama man qala yani hadhihi al-ayat at-tasliyah litasliyah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aina ma kuntum fastama wajah Allah. Limadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ukhriju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu ukhriju min baladihim lianna tabi'ah al-insan hum yuhibbuna baladahuma hadhihi tabi'iyya wa kadzalika hazinu walakin jaa hadhil ayat ayat wal qaul al-awwal qala hadhil ayat tasliyah qaul as-tsani li salahna nafilah alal rukub alal markab yajuz lana an nusalli an-nafilah alal himar alal dawab alal dabbah yajuz fi salah anna nafilah karena Rasul sallallahu alaihi wasallam kadzalika limadza fi sigah lazi'ah ayat aina ma kuntum sama wajh Allah kadzalika Allah subhanahu wa ta'ala ilmuhu muntashirah lakin Allah subhanahu wa ta'ala istawa 'alal arsy lakin laisa aina ma kuntum fastama wajh Allah lakin laisa Allah fi kulli makan hada ghalat hada khata as-sahih yani Allah subhanahu wa ta'ala aina ma nahnu nattajih ila salah fa hadha ilmu Allah subhanahu wa ta'ala la ini takwil kama qala subhanahu wa ta'ala fa aina ma kuntum fasamawat wajhullah Allah subhanahu wa ta'ala bimana arafa alima lian Allah alimun qadirah khabir alimun qadirah hakadha wa nahnu nuti' faqat walakin mal murad bi hadhil ayat ini al murad ini bil ijtihad ya ata waktu shalah wa nahnu nusalli aina ma kunna lianna kama fi kulli ayah walakin hadhil ayat la ma'na Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli ma maka Allah subhanahu wa ta'ala istawa wa istaqara 'alal arsy lakin nahnu la nu'awwil kaifa Allah kaifiyaha hakadha ثم هكذا هذه خلاصة في هذه المادة ونحن نحتاج إلى كلام الطويل لأن الشاهد هنا كثير الآية كثيرة ولكن المراد ثلاثة فقط نختم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم